روش، ما الذي يحدث في كرة اليد الجزائرية؟ المشكل على بالنا بلي كاين أزمة منذ مدة وكرة اليد تتخبط، لكن الآن ربما الأمور لا زالت تراوح مكانها ولا شيء تغير. هي الأزمة يعني معروف صح، كانت الأزمة في وقت يعني السيد خالدي، يعني هو اللي ما دارش خدمته، كان يضرب يد من حديد وين كان طلب يعني من السيد لابان حبيب باش يترك المنصب، ولكن ما سمعش. ومن بعد جاء الوزير يعني وقف السيد لعبان ومشى معه العداله، ماشي هو مشى حتى الوزاره مشات مع العداله. نعم. والمشكل الكبير هو الديريكتوار. نعم. مالوريزمون كان يعني على الوزير الشباب والرياضه يعين. عندنا لاعبين قدامى عندهم مستويات، عندهم يعني دي ديبلوم، عندهم كاين دي دكتور، كاين يعني في كل شيء، يعني كاين لاعبين ما شاء الله كانوا قادرين يمدوا الاضافه، ولكن جاب الناس يعني ننجم نقولها انا ونتحمل مسؤوليتي، يعني المستوى تاعهم كان ضعيف، زادوا زجوا بالكره اليد مالغري لي مليار اللي عطى لهم وزاره الشباب والرياضه، وفرت الدوله الجزائريه وفرت ملايير، زادوا خلونا 10 ملايير تاع اليدات، هما اللي زادوا زجوا يعني بكره اليد الجزائريه، يعني تحت يعني ماشي غير تحت في الفند كما يقولوا في البير تحت، زادوا حفروا زادوا دخلوا مالوريزمون 10 ملايين ولا 10 ملاير؟ 10 ملاير 10 ملاير بيان سور. اللوط اللي سال، هذا اللوط اللي سال، الفيلا اللي كراو الاتحاديه تسال، يعني الناس كاع راهي تسال، لاجونس دو فواياج تسال، الكلونديستان يسال، الناس كاع راهي تسال. لكن اسمح لي، انت قلت بانه الديريكتوار كان مشكل من ناس ما عندهمش مستوى. علاء بن جميل لاعب كبير، المغسوله ايضا كان ما يكفيش، اسكو عندهم لي ديبلوم، سقسيهم اسكو عندهم لي ديبلوم، ما يكفيش هذا. الناس كاع تنجم تمارس الرياضه، خاطر كي يمارسوا الرياضه ما يدوموندلكش مستوى عالي باش تروح تمارس الرياضه. بداوها من الصغر تاعنا بلا مستوى، هذيك حاجه واحده اخرى. بصح في التسيير لازم تكون عندك مستوى. هذه القوانين جديده على كل حال. كيفاش ماشي جديده؟ لا جديده. لا احنا نهضروا، لا نهضروا على الاتحاديه، لا هذه رئاسه الاتحاديه. نعم. احنا نهضروا على الديريكتوار، الغلطه اللي دارها وزير الشباب والرياضه. نعم. يعني اللي جاب ناس ما باش كاين ناس غناو له كذا، راحوا قالوا له هادوما لا قباح، هادو كروس كيول، هادوما والنتيجه لحقنا لها مالوريزمون. لحقنا وين الاتحاديه الدوليه تلغي للمره الثانيه، تلغي الجمعيه العامه الاتحاديه الجزائريه لكره اليد. نعم. يعني سي با نورمال، يعني هاد الناس ما يعرفوش القوانين. طبعا اذا انت تقول بانه الوزاره، تدخل الوزاره هو اللي زاد دخلنا، تدخل جابوا لنا الناس هاد المعوجين هادوما هما اللي لحقونا لهذا الشيء. لكن والحاجه الاخيره كره اليد كانت من قبل ذلك كانت بدات تدخل. لا ما مسح، لا مسح حنا نهضروا اكثر. يعطيك الصحه. وشنو هو حنايا كنا حابين نسقموا. حنا انت كي تشوف بريزيدون دو ديريكتوار من عطاو له مدير تاع قاعه في وهران مبروك عليه من مواد مي مازالش جا الاتحاديه. شكون اللي يسير الاتحاديه؟ انا من يعني من المعقول لي دوسيي تاع لا فيديراسيون سوا لي دوسيي دو سورتي سوا نابورت كوا يروحوا كلونديستي يديهم له يسينيهم السي بن جميل ومن بعد يعاودوا يولوا. سي با نورمال، سي با نورمال. والوزاره على درايه، احنا كنا حابين بلي الوزارات كانت تتدخل. زيد داروا ماناجير، هذا بالمغسوله داروه ماناجير، ما عندوش ديسيزيون من وزاره الشباب والرياضه. هو نورمالمون بريميرمون بوست تاع ماناجير ما اكزيستيش عندنا حنا في لا نومونكلاتور تاع الاتحاديه الجزائريه كره اليد. هو مدير فني وطني فني. من بعد جاو يخدم غير مع البنات، خلاو الدراري طالما وحدهم، واحد ما على بالو بهم، راهم يطرينوا في عين بنيان. حتى البنات لما احنا يشاركوا باش يكون هذا الجمهور الكريم يعرف، وخاصه وزير الشباب والرياضه زيد يعرف، خاطر كاين ناس ما يلحقولوش المعلومه. راهم رايحين يشاركوا في بطوله افريقيه للسيدات، يسافروا ريوم لوكات، كان عندهم مدخلوا اي تربص من الالعاب البحر الابيض المتوسط من مود جوا. هم رايحين زيد والمهزله الكبيره. البنات هذوما كان داروا لهم مدرب جديد وهو سيد أولمان رياض، عاودوا نحاوه الوزاره ومواحد عاودوا ولا مدرب وحده اللي كان معاهم قرايش اللي عندهم ديك هي رئيسه الاتحاديه نحاتهم جديده، نحاتهم باسكو ما عندهمش كونطرا، عندهم دي كونطرا مكتوبين بستيلو ياك باش الناس تعرف. لكن علاش باش نوضحوا ايضا اكثر أولمان باش نحاوه علاش؟
لانه النتائج تاع المكتب الفيدرالي لا يتم الاعتراف بها، لانه لم يتم الاعتراف بالانتخابات تاع الجمعيه العامه الانتخابيه. اذا امر طبيعي ما تقدرش بصح كان ماشي ديريكتوار اللي هلكها سيد بوعمر اللي هلكها في لاسومبلي اليكتيف، وين الناس كاين غير 28. انا كنت ماني عضو انا تاع نعم. كاين 28 اللي فوطاو اللي صادقوا على لي ستاتيو 25 28 عنده الحق 28 مع الاول، بعد كده ناضوا حسبهم لقاو 25 على اساس 83 عضو. اذا ما بلغش النصاب بيان سور الاتحاد الدولي عنده وزيد والاتحاد الدولي او سهلنا الامور، قالنا 50 زائد واحد هي نورمال سي لي دو تيار 55 اكيد ولا 43 يعني. وكان دخلت ومن بعد عرفت باللي الاتحاديه كانت الدوليه كانت تتبع بالزوب، كانت تتبع، كان عندنا المكلف بالاعلام داير لهم ديريكت، وكان بعض ثاني البياعين كانوا يعطوا لهم ثاني المعلومات. فهمت؟ نعم نعم. ما تلعبش يعني لكن نسقسيك فقط، انت كنت متواجد في الجمعيه العامه الاستثنائيه، علاش ما هضرتوش بعد الجمعيه؟ على بالكم باللي كاين خروقات قانونيه على واحد؟ لا هضروا الناس ما سمعوا لهمش بوعمره هو اللي سير كلش، ناضوا الناس ناضوا، كان معنا حتى حكي معايا. انا نتحدث في وسائل الاعلام لانه لما خلصت الجمعيه العامه الانتخابيه وحنا كنا متواجدين التم، كان هناك الزميل اسماعيل حجاب تحدث مع تقريبا كل الافراد، بعض الافراد من الجمعيه الانتخابيه، ولا واحد تحدث على الاعلام شافوا الناس كانوا يشكيوا. انا شفت رابح جلاميد رئيس نادي ارجيسون، شفت ناعم بوقرة ما عجبوش الحال، الحاج تاعي توتا، الناس كلمة ادريس بربر، طلع عليهم الياس شعبان، طلع عليهم الياس شعبان يعني بريزيدون تاع تيزي وزو مولود معمري، قال لهم دار لهم لي رومارك سير بلاص. بصح وسائل الاعلام كانوا يسقسوا هادو اللي ما قبلوش. سقسينا جيلامي ما تحدثش على هذا الامر، تحمل مسؤوليته، تحدث على الجمعيه، قال بأن الوزاره اخطات لما دارت الديريكتوار، كان من المفروض خافوا من الوزاره. لا هو تحدث يعني خاطر علاش؟ خاطر الوزاره نكونوا صراحه داود من فضلك. هو قال باش نعطوا كل ذي حق حقه، قال بأنه الوزاره اخطات لما دارت الديريكتوار، كان من المفروض انها تتبع قوانين الاتحاديه، نائب الرئيس هو اللي يكمل، هكذا تقول القوانين هكذا.